الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى وقربه إليه فكان قاب قوسين أو أدنى وأسبغ عليه نعما لا تحصى ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم وأشهد أن لا إله إلا الله معز أوليائي وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد رسول الله صفوة أصفيائي اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآلہ وصحبہ وامنحنا النظر إلى وجهه الكريم آمین. اما بعد فیا عباد اللہ قد اسبغ المنان جلابیب الإحسان علی الحبیب المختار وخصه بالإسراء والمعراج وأطلعه على عظيم الأسرار وناداه فأدناه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. فسبحان من اجتباه وأرسل جبريل وميكائيل لجنابه بالبراق فأيقظاه من بيته أو هجر إسماعيل وقد طاب وقته وراق وغسل قلبه وملاه حكمة وإيمانا ليكون السيد من أتى الله بقلب سليم. ثم قدم البراق فركبه المجتبى وأخذ ميكائيل بالسمام وجبريل بركابه إلى أن وصل مسجد إيليا يعني مسجد أقصى وقد اجتمع فيه الأنبياء تعظيما لجنابه وأثنى كل على مولاه ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. فصلى بالكل والمناسب له المعراج فاخترق سبع طباق ولم يسمع إلا قيلا سلاما سلاما حتى وصل مستوى سمع فيه صريف الأقلام. فأيد جبريل عند ذلك إهجاما وقال هذا مقامي فتقدم في حضرة الرحمن إن الله عنده أجر عظيم فتفرد باختراق حجب الأنوار حتى رأى ربه وسمع لذيذ الخطاب وفرض عليه وعلى أمته 50 صلاة فراجع حتى صارت 5 في الفعل و50 في الثواب ثم عاد وقد بشر عليه لواء النصر وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. فاتقوا الله وآمنوا برسوله الكريم ومعجزاته الباهرة واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم تنالوا المواهب الفاخرة قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم
واللہ غفور رحیم۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف الرحیم۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المؤمنین والمؤمنات فإنہ هو الغفور الرحیم۔